هيزيد الخمول عنده. انا اشطه اصحيه من النوم وابدا بقى اجيب شيخه. انا بدات بافكار بسيطه في البيت هي موجوده، يعني علاقه السرير دي اللي بتبقى محطوطه بالبطاريه وتلف وتعمل موسيقى، انا نفذتها لمحمود وعملتها ونزلتها في المنتديات. ان تبداي تجيبي بتاعه الشماعه وتروحي منزله منها العاب بالوان مختلفه، ورق فويل، فانوس بينور ويطفي، دبدوب احمر، الوان زاهيه، لان الالوان الزاهيه بتلفت النظر. تبداي تلففيها حواليه، يبدا بقى ينتبه مره للصوت، مره للعين تشوف الحركه، يتتبع بقى. ده بتشغل المخ شويه وتسيبيها انت داخله المطبخ هتشتغلي، تسيبي ابنك شويه قدام اللعب دي. بعد كده هتخليه ينتبه ان هو هيحاول يمد بايده. طبعا لسه صغنن مش هيبدا، انت هتشيلي ايديه وتحطي يخبطها يحركها. دي بعلمه ان ما ايده توصل للشيء يخبط توصل ليها، تعمل الصوت، يربط ما بين حركه اليد والصوت، يفهم ادراكيا ان في هنا في ايه استجابه ما بين النتيجه، سبب ونتيجه. بدات مع محمود طبعا ان هو بدا يعلمه، اعمل له تمارين العلاج الطبيعي طبعا في البيت ده كله، لان طبعا مهما رحتي لاي دكتور غير اللي انت هتعمليه في البيت. هو بيوريكي بس كده وانت تعملي. انا خدت كام تمرين حفظته وجبت من على النت وبدات اشتغل. كنت بمسكه وانا قاعده، امسك محمود اقلبه كده عشان يبدا يرفع راسه، وادعك له من ورا كده واعمله عشان اقوي عضلات ظهره بحيث انه يبدا يرفع. اعمله عشان اعلمه يقعد زي الاسد، زي ابو الهول. انيمه واحط له مخده تحتها اسطوانيه كده او فوطه الفها زي بشكير، واسيبه يقعد، واجيب له لعبه او اخلي يوسف اخوه يتنطط قدامه بموسيقى. يبص يبدا بقى راسه توطى يرفع تاني، يبص يبص. عاملين له زي ايه اقول لك حاوي في البيت على اساس ان هو يبص لها. طب قولي لي، يعني صعب ان الواحد يبقى عنده الحاله دي وما يلجاش للدكتور؟ يعني دكتور بقى يتابع يدي علاج نفسي، يعني دي تنميه المهارات ماشي، لكن العلاج اللي ممكن ان هو ينشط المخ، العلاجات الكيميائيه، يعني ان دكتور يتابع ويقيس نسبه الذكاء اللي المفروض انه ممكن يوصل لها ويتابعها، ده ما عملتهوش ليه؟ انا عملت كل حاجه فوق ما تتخيلي، يعني رحت للدكتور، وصلت لكل حاجه، رحت مركز راحه، هم ممتازين. بس طفل متلازمه داون مش محتاج علاج، هو تنشيط بمكملات غذائيه. وصلت يعني تبداي تدي عشان فيتامينات وحاجات من دي عشان تقوي جسمه، لان هو وهو صغير نموه الجسدي مش بيبقى بالسرعه المطلوبه. فرحت للدكتوره هناك، وهو اهم حاجه قبل اي شيء لازم التدخل المبكر، تنشيط. احنا عندنا المخ ما فيهوش مشكله، هو المشكله بس في الامر بيوصل ببطء. فانا عايزه اسرع الامر ده اللي يوصله، عايزاه يفهمني، مش هسيبه كده. في منشطات، بس للاسف المنشطات بتعمل يعني حاجات سلبيه. زي ايه؟ تعمل صرع، بؤرات صرعيه، تعمل مشاكل لما المخ بتديله يعني اثاره من مكان تاني بتاثر عليه. هم قالوا لك كده؟ وقريت كتير، ما في منشطات كتيره. بس دلوقتي انا مش متبعه منشط، انا متبعه دلوقتي اهم حاجه البيئه ازاي يتنشط فيها. لكن انا بمؤثر مع حاجات الكيميائيه بتاثر على مناطق ثانيه. لو كان لي علاج كان الواحد لجأ له، لكن للاسف ما لهمش اي علاج. هي اهم حاجه التاهيل الايه والتدريب داخل البيت وداخل الاسره، وفي نفس الوقت ان انت تسيبيه يبقى يعني مع اصحاب، مع في الشارع يتعلم، في نادي تاخديه، تسيبيه يكتسب مهارات، توديه حضانه يشوف طفل. هم مقلدين ممتازين. فانا استغلت النقطه دي. مهاره عايزه اعلمها له هو مش قابلها، اخوه يعملها. يلا يا يوسف امسك يا يوسف انت، يلا حبيبي بازل، اجيب بازل، ويلا يوسف حط، شاطر، برافو يوسف، هات بوسه يا يوسف. يروح هو لوحده يجري بسرعه ويبدا يحطها. ما عايز ياخد البوسه، عايز ياخد كلمه التشجيع. اروح جايبه عندي عروسه ميكي ماوس، اروح ماسكاها بايديها اقول لها يلا ويلا اعملي، شاطره حبيبه ماما، حطيتي الارنب مكانها، واسقف. محمود يغير، يمسك العروسه يبوسها ويروح حاضنها ويروح رميها لي من البلكونه، يبدا هو يعمل. فانت لازم في حوافز وفي حاجات تشجيعيه بتقدمها للطفل. طب قياس الذكاء ممكن بيبقى كل قد ايه؟ هو المفروض انا حاليا يعني مش هروح غير قبل 3 سنين. ياه. هم قالوا لي كده يعني في المركز. وانا حسب ما انا قريت كتير جدا. فانا دلوقتي اقيس نسبه ذكاء ابني ازاي قبل 3 سنين؟ اولا مش هيستجيب لهم، يعني طفل بيبي عنده 2 سنين او 1.5 سنة هيعمل مهاره ازاي قدام واحد غريب؟
مش يعني هيعمل. مش هيعمل. هي هتسالني انا اقول لها كذا وكذا وكذا. انا عندي كل الحاجات دي، انا يعني انا بقيسها له في البيت، يعني فاهمه، بشوف ايه، لان